اليوم سيدي غادي نمشي نتقدى، وغادي نتقدى بهاد 200 درهم. شفتوها هي هادي، هاد الزرقاء على فاش نتقدى، وبغيت نشوف واش غتقدني في التقديه ولا لا. بالنسبة لواحد زوفري عايش بوحدو، واش هاد 200 درهم اش غادي تجيب ليه؟ كنت بغيت نهز معايا التليفون وبغيت تكون معايا للسوق، ولكن التليفون بغيت تيشارجا ليا وبغيت نحطو تشارجا، وزايدين قبل كل شيء خصني نجيب كري. بتقول لي علاش؟ باش نقي الدار. اليوم كندير واحد ال nettoyage خفيف. شوف الحالة كي مرونة، شفتوها؟ هادو تقديتهم البارح. هادشي شوف، هادشي وهادو شفتيهم؟ شوف، كاين التمر وكاين كاوكاو وكاين هنا اللوز l'acajou، شوية الكركاع، وكاين هاد البلاطو د البيض شتيه، وما هاد البنان هذا كنت مقديه قديم. بلاطو د البيض هنا شي 100 درهم وشي حاجة، وواحد و2 كيلو د الجلبانه خديتها البارح. خسرت شي 120 درهم اللي خسرت، راه 130 درهم اللي خسرت البارح بوحدو. واليوم خصني شوية الدجاج وخصني شوية الحوت الا لقيتو رخيص، وباغي خصني شوية تاع التقليه الا لقيتها رخيصة، وشوية اللحم الراس الا لقيتو رخيص. انا دا وشوية الخضرة، خاصني الخضرة، ما عنديش الخضرة، تناخذ شوية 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 باش ما يخسرش ليا داكشي. دابا قدام عينيكم غادي نقول لكم هاد الزرقالاف اش غادي تجيب لينا. يلا معنا للسوق، ولكن اليوم ما غاديش تمشيو معنا حتى نجيو نوريكم التقديه اللي تقديت. ها انتم شفتوا، الله جبنا التقديه دابا. يلا قولوا لي شحال بينكم شيطت من 4000 ريال قدامكم دابا. انا ما غاديش نقول لكم شحال شيطت من 4000 حتى لنهاية الفيديو، غادي نقول لكم الشيء تقديت. اسيدي شوف، ها هي، بلاتي نحط داكشي فوق شي لعيبة باش يبان لكم. ها قديت اسيدي جوج فراج، هاهما هادو من 200 درهم. ها فروج هذا ديال الوليدة شتيه، خليته مجموع هكا بغيت نديه ليها، وهذا ديالي شتوه، هذا فروج ديالي ها هو شتوه، تنشدو تنحيد ليه الجلدة تنقرضو، ها هو هذا ديالي. هادشي من 200 درهم شتيها. 4 كيلو د الشرنه شتيها، 4 شرينات مزيانين ها هما شتيهم، 4 كيلو ديال الشرن شتيها، ها هي. قديت اسيدي شتيها 2 كيلو د كابايله شتيها، هادي ديال المش، ولكن مرة كنهرف عليه، كندي ليه شوية منها فهمتي. هادي ديال المش مرة مرة كنهرف ليه منها، كندي ليه شوية منها، كناكل حتى انا معاه. هادي 4 كيلو د كابايله شتيها، بغات توصل وبغات تنقى. ها شوف اسيدي، هادي هي ميكات الخضرة شتيها، هادي هي الميكه ديال الخضرة ها هي شتيها. شوف ها انت فيها هنا شي كيلو ونص لا مارك، كيلو 600 لا مارك شحال تاع ما بين خيزو وقريعه شتيها. واحد الربعه الفلفله حارة شتيها، كيلو ونص بطاطا ها هو شتيه، درهم تاع الربيع ها هي شتيها. حيد من تما تحياش. كيلو ديال البصله ها هي شتيه، كيلو تاع البصله. هادشي الاخر غالي لقيتو غالي، مطيشه دايرة 12 درهم باش لقيتها، فلفله حلوة لقيتها دايرة شي 10 دراهم. كاع داكشي جاني غالي ما جبتوش. انا تنمشي على الميزانية ديالي انايا، انا ما سوقيش غلا ولا حياتهم هذيك. انا كنمشي باش نمشي نشري اللحم بان ليا غالي، التقليه بانت ليا غالي، الرحم الراس بان ليا غالي، ما جبتوش. جبت الدجاج 4 كيلو تاع الشرن، 2 كيلو د كابيله تناكلها انا والمش، الربيع والخضره. صيرت من البارح اليوم شحال صيرت؟ صيرت شي 320 درهم اللي صيرت البارح، 120 درهم. اش فيها؟ فيها بلاطو د البيض، فيها كيلو ديال هذا، كيلو ديال التمر، فيها 100 شوف 100 غرام لوز، 100 غرام l'acajou، 100 غرام كركاع، نص كيلو كاوكاو. ها تناكل الكاوكاو بزاف، نص كيلو ديال الكاوكاو، فيها 2 كيلو ديال الجلبانه، هادي شي 120 درهم البارح الترقات، 2 كيلو تاع الجلبانه. اليوم سيدي ديت معايا 200 درهم. نعاود لكم الحكاية. هاد الثمن هذا حيت تيعرفني السيد، ماشي زعما كيعرفني. هادي 2 كيلو ديال 4 كيلو ديال الشرن، شتاها 4 كيلو تاع الشرن، حسب ليا 70 درهم، شد عندي فيها 70 درهم. هادي 2 كيلو ديال كابايلا. شدها المش، ولكن تنهرف على المش، تناكل حتى انا تنولي مش، تنولي تناكل معاه كافيلا. 2 كيلو كافيلا ب 12 درهم. قال لي كنبيعها ب 100 ب 8 درهم، حسبت لك 107 درهم انت يا خالتي. ما عليناش، يعني شحال وصلنا في هاد جوج بياسات؟ 84 درهم اللي عطيت. هذا واحد السيد تنعرفوه تيدير معنا المزيان في الدجاج، حسب ليا 16 درهم للكيلو، 16 درهم، 16 درهم. هادو جوج فراج ب 80 درهم باش شديتهم، جوج فراج 80 درهم باش شديتهم. هما راه قاتلين اكثر من 80 درهم، ولكن شد عندي 80 درهم. هاد الخضرة هادي يا سيدي، هادي شد عندي رابعه ب 100 ريال تاع الفلفله حارة. بطاطا شد عندي، تنعرفوا هاد السيد تا هو، تحياتي ليه، شد عندي 9 دراهم، شد عندي في البطاطا كيلو ونص، يعني 6 دراهم للكيلو. شد عندي 9 دراهم كيلو ونص. هنا سيدي شد عندي حتى هو هنايا 6 دراهم باش حسب لي هادشي كله، 6 دراهم، 6 دراهم. شد ما شحال هنا؟ شد عندي 10 دراهم ونص، هاني عاقل، 10 دراهم ونص واقيلا، شد عندي 10 دراهم اللي شد عندي. هادي درهم الربيع شتيها. هادي يا سيدي البصله، قال لي 4 دراهم. يلا قلعوا لي دابا، حسبوا لي وشوفوا 4000 شحال غيشيط مني. كنمشي على قدي، عرفتي، يكون وصل يكون بان لي الدجاج فيه 320، والله ما نشري. دابا 16 درهم كنقمر وكنشري، ولكن شديتو قرطو مزيان بيت تماشى مع الوقت. هكا خصك تمشي، ما باقيش تشوف الناس اش شراو. شوف انت كي تتعيش، شوف انت القدره الشرائية ديالك شحال عندك. ما باقيش تشوف الناس، نسى ليا الناس، شوف القدرة الشرائية ديالك. واش انت كتشد 10000 درهم؟ سير متع راسك، شري 2 كيلو ديال البقري، شري 3 كيلو، شكون اللي يحبسك؟ حيت انت كتيري 10000 درهم، انت كتشد 40000 ولا دير تتبيع وتشري بحالي بحالك في الفراشه، بحالي بحالك. تماشى مع الوقت، عارف كيفاش تماشى. ها اللي شاط ليا من 4000، 6 دراهم. هادي شاط ليا من 4000، والله العظيم الا 6 دراهم اللي شاط ليا من 4000 هادي. ايوا هادي هي التقضيه تاع 200 درهم. فين هي 200 درهم اللي كانت عندها القيمه؟ فين هي؟ كنتي كتمشي للسوق تتقدى كلشي وتطير تتعيا تخسر 100 درهم وما توصلهاش، تتقدى كلشي وما توصلش 200 درهم، كتوصل 100 درهم. فين هي القيمة تاع 100 200 درهم؟ دابا 200 درهم دايرة بحال 20 درهم. تحياتي.